عليكم. الحمد لله، ولقيت واحد الراحة نفسية كبيرة ولله الحمد. واخا كانت بعض الاعاقات، لكن الحمد لله قدرنا نتغلبوا عليها بفضل الله سبحانه وتعالى ومدام بقالي. الحمد لله مده التعارف كانت واحد شهرين، وخا ما كانش يعني فيها بزاف ديال اللقاءات، لكن دوك الشروط اللي بغيتهم هما اللي لقاوهم ليا في داك الشريك اللي بغيت انا. والحمد لله درنا واحد العرس ما بيناتنا، يعني ما بين العائلة فقط. والحمد لله انا مشيت لداري مع راجلي والحبيب ديالي الحمد لله. يعني كنشجع كاع الناس اللي في سن الزواج، يعني الشباب اللي مقبلين على الزواج، يتسجلوا، لانه الصراحة انا ما كنتش متيقه، لان غير واحد الصديقة ديالي هي خدمت غير بالصدفة فيه، وقالت لي انه الصراحة راه كاين، يعني كاين يعني الناس كيتزوجوا ويستقلوا هذا الشيء. يعني انا ما كنتش متيقه، لكن الحمد لله درت ثقتي في الله سبحانه وتعالى، ودرت ثقتي في مدام بقالي، والحمد لله كلشي داز على خير. كنشكر بزاف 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 مدام بقالي اللي الصراحة لقاو ليا شريك الحياة ديالي الحمد لله. وشكرا.